La réservation ديال la XH 200، راه بغيت نبشركم بان راه. السلام خوتي المغاربه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم هذا الفيديو بعجاله. علاش؟ بغينا نوضح لكم واحد النقطة مهمة بزاف. شنو هي؟ هي ان سيماتي شركة مختلفة على الاخرين. باش مختلفه؟ تنتجاوبوا مع عباد الله، تنسمعوا لكم، تنعرفوا المشكل، تنطريطيوه. المهم واحد السيد دار واحد الفيديو قال بان الماكينة ديال ال XH تسخن. المهم من قال الماكينة وقال كان غادي لاسفي ولا ما عرفت داكشي بالليل وشعلت له البوله. بغيت نتاكد مناش كاينه المعلومة وفين كاينه وهادي، بغيت نعرف شنو هما المسائل اللي طراو. donc سولت ال fournisseur، درنا des tests، شدينا الماكينه، عاودنا تيستينا. غنلوح لكم واحد الفيديو ديال les tests ديال الماكينة في واحد الفرفاره كبيره، يعني بحال غادية في الطريق وتدور، ولقينا بان هو ماشي مشكل. هو بالنسبة لي انا حاجة مزيانه، لانه normalement في المعلومات اللي كتكون تقنيه، الماكينة ديما فيا باش ملي كتكون تتورني كتكون من 80 درجه حتى ل 110 ديال الدرجات. هذه هو الحرارة المثالية ديال الدراجة الناريه، يعني ملي كتكون بين 80 و 110 الموتور مزيان، راه هذاك هو ال température كتسخن الزيت. واحد الوقيته شنو كيوقع؟ الموتور الى طلع ل 115، 114 حتى ل 120 degrés تيخص البوله تشعل normal، لان الماكينة سخنات. شنو لقينا حنا؟ لقينا ملي سولنا ال fournisseur لقينا بان شنو دار؟ دار واحد اللعيبه، bon هي احتياطيه مزيانه، هو ان البوله حنا كتشعلنا على 108 ديال الدرجات et non pas 110. غتقولوا لي جوج درجات راه قليله. لا، في الموتور ملي كيكون تيتورني وتيبرد درجه كتلعب دور كبير. donc حنا درنا هذه القضية فهي كعمليه احترازيه باش بنادم ما تسخنلوش الماكينه. donc داك الدري اللي كانت كتشعل ليه داك البوله كان كيوصل ليه ل 108 كتشعل، ولكن هي بحال تقول كتشعل، هي خصك تكمل شوية راه غتطفى، لان ملي غيدير يدور الموتور كيضربوا الريح غادي تطفى. غير من بعد مثلا واحد نص كيلومتر ولا 1 كيلومتر ولا 2 كيلومتر راه كترجع تطفى. ما تخافش انك خصك توقف وتسنى يبرد عاد تعاود démarrer، لا لا. وهنا فين تدخل la garantie ديال الشركه، لان ملي كتعطيك عامين رولي وما تخافش، راه عندك la garantie ديالك ديال العامين كتعطيك شركه، لان الشركة كتعطي الضمانة بطريقة احترافيه. يعني الموتور كنعطيك فيه garantie ديالك ان بحال هاد المشاكل السخونيه، المشاكل ديال ال piston، cylindre، الماكينه، راه كنعطيو فيها الضمانة ديال عامين او لا 24000 كيلومتر. donc هنا شفنا مع ال fournisseur، قلنا لي au moins رد لينا هاد ال 108 هادي تولي 110 ديال الدرجات، باش بنادم ما تشعل له البوله حتى يوصل ل 110 او لا 111 درجه عاد تشعل البوله. وهذه حاجة تنظن انا بالنسبة ليا حاجة مزيانه، ان الماكينة تكون عندها واحد الاستباقيه انها كتشعل لك. لان comment ça se passe؟ ملي درنا، كيفاش كنعرفوا حنا السخونيه؟ كنشدوا الموتور كندوروه على 6400 RPM، tours par minute، وكنخليوه يدور مثلا 30 دقيقة في هذيك الماكينه. ملي كيدور 30 دقيقة كيعطينا ال max. على 6400 وماشي 9000 tours؟ لان 6400 هي ملي كيكون الموتور واصل لل maximum ديال ال torque ديالو، ديال عزم الدوران في 6400 tours. يعني ملي كتكون غادي انت ب 9000 tours ولا ب 8000 tours راه الموتور ما كيدورش max torque، donc تتهبط ال torque ديالو، داك عزم الدوران كيهبط، لان la vitesse d'inertie ديالو دافعاه، donc ما تيسخنش بزاف. اللي هنا بغيت نقول لكم ان حنا كنتبعوا المسائل بطريقة تقنيه، ومشينا مع ال fournisseur وفهمنا بان المشكل راه ما كاينش الحمد لله، وانما غير هو غادي نديروا un petit réglage في l'arrivage اللي داخل باش يكون كيشعل على 110 ولا 111 درجه. en parlant de l'arrivage، بالنسبة للناس اللي داروا la réservation ديال la XH 200، راه بغيت نبشركم بان من دابا ايام غنطلقوا لكم la vidéo ديال الماطر كلهم fabriqués الحمد لله، واجدين باش غير يركبوا ويجيو كما وعدناكم. تقريبا في النص او في الاخير ديال شهر واحد غتكون السلعه. الناس اللي ما ريزيرفيو واللي باغيين يكملوا la réservation ويجيو ريزيرفيو، راه غتلقاو النوامر ديال التليفون، مرحبا بكم. المهم راه الامور غادي في امان الله، الموتور تيتخدم وان شاء الله الخير قادم وزوين. واللي بغى شي حاجة يتجه للمحلات والنماري التليفون يتصل بهم باش يمشي ريزيرفي الدراجة النارية ديالو. والى هنا كنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.